حبيت نشارك معكم الليلة اللي دوزتها البارح في الطريق. طبيعة الحال دزت عليا اكفس ساعة واكفس ليلة. الليلة ديال البارح فاش ركبنا مع 5 ديال العشية في الكار، وركبت في واحد البلاصة اللي حدايا خاوية. واحد شوية جاو واحد جوج بنات، وحده جات ركبات حدايا. قلت الحمد لله، انا من داك النوع اللي ما كنحملش شي راجل يجي يجلس حدايا، خصيصا السفر طويل وفي الليل. وهذيك البنت معها اختها ودارت هايدا، لقات بلاصة، جات لقات بلاصة حدا واحد الراجل، ركبت حداه حيت الكار عامر، بقات على داك البلاصة. ومشينا واحد المسافة وهي تبدل داك الراجل، قالت له انا بغيت نجي حدا اختي وعافاك واش تجي لهنا. ايوا السيد جلس حدايا، اويلاتي شنو غادي ندير، كيفاش غادي ندير، وبلايص ما كاينينش. بانت ليا بلاصة اللي في القدام واحد السيدة ركبت تما معاها واحد السيد، يعني حتى هو جا ركب، يعني ما كيجيها والو. وانا نطلبو قلت له عافاك الا ما تبدل ليا جي هنا وانا نجي عند السيدة. قال لي مرحبا واخا. بدلت له. هذيك السيدة هي اللي غدوز عليا ليلة كحلة اللي عمري يعني دوزت سفر صعيب بحال هذاك. ركبت حداها وديك السيدة غليظة وغليظه وبز لكم نتوما اللي كتقولوا اللي كتبغيو الغلط. انا دوزت ليلة وحده مع ديك السيدة، تعذبت وهي شاده الكرسي ديالها كامل والنصف ديالي وراكبه للداخل. جلس جهة اقسم بالله الا باقي تحرقني حد الان. جلست كنشوف الرجل ديالو، واحد الرجل ديالي ما كاينش بلاصة ديالو، واحد ماني شاده كرسي النص ديالو. ونقول لي اختي، مشيت صبرت حتى لواحد المهم حسيت براسي جنبك الجهة اللي جهتها، وبحال لصقتها على شي، بحال لصقتها في شي بونجه سخونة، الصيف اللي سخونة واحد الحرارة واحد الصهد. قلت لي اختي يعني تجمعي شوية، بحال دايرة هايدا معاطياني بالظهر ولا ما نعرفش داكشي، يعني الجلسة ديالها عوجه. وهي تقول لي ما عندي ما ندير، هادو هما الكراسة عندهم مضيقين. قلت لها مع راسي صافي وانا نسكت. قلت لها مع راسي وانت اللي زايدة في الوزن بزاف، وسكت خليتها. وتخيلوا مع الليلة طويلة ملي كتنعس كيديها النعاس كتطلق كاملة، عرفتي بحال الخبز خامر، يعني كتطلق كاملة. كنقول يا ربي ترزق لي كامل، يا ربي ترزق لي الصبر حتى نوصل. شتي راه كدير شي، يعني من كتكون قادات هكا جمعات شوية راه كتكون شوية الجلسة ديالي مرتاحة، ولكن ملي كتنعس كترخى واحد العذاب. ماشي كنتنمر اقسم بالله ماشي كنتنمر، ولكن يعني تعذبت، دوزات عليا واحد العذاب ما نقول لكمش. ربي الحبيب. وباقا صغيرة، يعني باقا صغيرة، تكون شي بنت 20 ولا بنت 25 هذيك، يعني ماشي شي وحده اللي كبيرة. ولكن يعني ملي كنقول لها هذه قدي شوية ما تطيحيش عليا هيدا، يعني بحال ما كيعجبهاش الحال. يعني دات ليا بلاصة ديالي النص فيها الرجل ديالي انا معلق، واحد الرجل عندي معلق، ما الا قديت هذيك اللي بيناتنا هكا كتحط عليها كتافها وتحط عليها يعني. بقيت كنفكر شنو كنقول مع راسي، ويلي انا دوزت حداها ليلة وحده وتعذبت. وهذيك اللي كتزوج بهذيك غليظة وفي الناموسيه واحد زعما مرة يقدر يلقى راسو في الارض ولا بحال شي جبله. ويلي كنشوفها هيدا يعني قنطتني، ما غنساهاش اقسم بالله حتى تبقى تاريخ تاريخ تاريخ، يعني ما ننساهاش. ونهاركم مبروك. وكنظن طولت عليكم، شاركت معكم واحد شوية يعني ديال العذاب اللي تعذبت البارح وتقدروا تحسوا بيا. وكنقول اللي كيكونوا غلطين هكا نقصوا شوية في الوزن، نقصوا شوية في الوزن، يعني الوزن بزاف. ماشي مزيان، ولكن راه انا عارفه كاين بعض الناس، بعض منهم يعني ما كيبغيوش الوزن، ولكن صعيب. ماش غنقول لكم، تحياتي لكم.